السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد ورصة جديدة لغسالة الأطباق هوريها لكم عشان المبتدئين واللي ناوي يجيب غسالة أطباق. أنا كنت غسلة قبل دي، ودي الحاجات اللي اتبقت فحطيتها المرة دي. خلاص أنا حطيت البولات البلاستيك دي، طبعا عليها علامة إنها تخش غسالة الأطباق، لازم أي حاجة بلاستيك. وارجعوا للفيديو اللي كنت قايلة فيه المسموح والممنوع دخول غسالة الأطباق، وفي فيديو تاني برضه في الأول فيديو نزلته عن غسالة الأطباق برضه فيه الشرح بتاع الحاجات اللي تخش واللي متخشش. تمام. بس رصيت الاطباق في الدور اللي فوق بالشكل. الدور اللي تحت بقى حطيت الحلل الستانلس، حلة كبيرة وايه، والحلة تحتها الحلة الصغيرة، والطاسة الستانلس برضو، والطبق ده بيخش غسالة الأطباق، طبق بلاستيك، والطبق الصيني ده، وغطا الإزاز ده حطيته هو كمان. هو ده بس المرة دي اللي حطاهم، دي الحاجات اللي فاتت ما كانتش اتأثرت في الدور اللي فات. تمام، اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.